Hello, my dear students of the third grade of purpose stage at one of the new episodes of mathematics. النهارده إن شاء الله معانا final revision على منهج الالجبرا طبعا starting from unit 1 unit 2 and ending at unit 3. إن شاء الله بكرة الامتحان هيكون بسيط وفي يعني مستوى الطالب المتوسط إن شاء الله. وطبعا زي ما اتفقنا إن احنا في كل امتحان بنأكد على السكول بوك اكزامينيشنز. مهمة جدا ان انا ازاي اكون عارف الحل بتاع كل البروبلمز اللي موجودة في السكول بوك. كمان انا عندي كمان افكار مهمة جدا ان شاء الله هنناقشها النهاردة في حلقة النهاردة ان شاء الله. طيب طبعا امتحان بكره ان شاء الله هيكون مكون من 5 questions. The first question هيكون multiple choice، هيكون فيه 6 points، يعني هيكون من 1 لغاية 6. هيكون multiple choice questions، تمام كده. وبعد كده عندي 4 questions هيكونوا مكونين من 2 points A and B. خلينا متفقين على حاجات أساسية بكرة لازم نشوفها في الامتحان. يعني لازم أشوف بكرة solving two equations سواء algebraically أو graphically. خلينا متفقين إن في solving one equation in one variable of second degree هتكون using the formula. لازم نشوف solving two equations one of first and one of second. لازم نأكد على كمان السؤال المهم جدا اللي هو ال operations on algebraic fractions functions. هيكون عندي سؤال على plus أو minus، وكمان هيكون في عندي question على المultiply والديفايد. طبعا ما ننساش ان يكون في عندي question على الدومين والكومن دومين للفراكشن كمان. وكمان اخيرا بقى يكون في عندي لازم سؤال على الجزء بتاع البروبابيلتي وازاي نجيب الانترسكشن واليونيون بتوين تو ديفرنت سيتس. يبقى بتكلم النهارده ان شاء الله يكون في عندي حاجات بيزكس لازم بكره تكون موجوده في اي اكزام. تمام. طب خلينا نبدا كده مع بعض نحاول ناخد يعني سامبل من كل الليسون كده، فكره ازاي بحل الايديا او ازاي بحل الفكره او السؤال اللي موجود في الليسون ده. مثلا بدأنا كده مع بعض على first question معايا هيكون solving two equations of first degree. يعني بقول مع بعض كده find the solution set of the two equations 3x plus 4y equals 7 و 2x minus y equals 1. طبعا واضح جدا ان انا عندي two equations بيكونوا first degree، فطبعا هبدأ ان انا اشتغل الميثود السهلة جدا اللي انا شخصيا يعني بحب ان انا اشتغل بيها اللي هي the elimination method. انا بكتب التو fractions او التو equations تحت بعض، وبعد كده بعمل cancel للcommon factor اللي موجودين معايا او للcommon variable اللي موجود معايا سواء في الفيرست equation او في السكند equation. وبعد كده بخلي two equations دول يكونوا one equation in one variable. تمام. هبدا اشتغل كالاتي بقى طبعا مع بعض. هبدا كده اقول ان 3x plus 4y equals 7. يبقى كده أول حاجة 3x plus 4y equals 7. ممكن نسمي دي كده equation number 1. وعندي بقى equation تانية اللي هي تكون 2x minus y equals 1. طبعا دي second equation. طب يبقى أنا طبعا لما أجي أعمل solving للتو equations دول لازم يكون عندي one variable يكون زي بعض سواء ال x equal x أو ال y equal ال y. طبعا واضح جدا ان بالشكل قدامي ده we have to multiply equation 2 by 4 عشان هيكون عندي 4y ونيجاتيف 4y can be cancelled. تمام كده. يبقى هعمل كده الايكويشن نمبر 2 multiply by 4. طبعا we keep the first equation زي ما هي، مفيش اي مشكله خالص بالنسبه لي. يبقى هنا اقول مع بعض 3x plus 4y equals 7. وايكويشن نمبر 2 بقى ملتبلاي باي 4، بس خلي بالنا انا هعمل الايكويشن كلها ملتبلاي باي 4. مهم جدا. يعني اقول كده 2 times 4 equals 8. يبقى 8x minus 4y equals كام؟ equals 4. طب واضح جدا ان انا كده بقى we can add the two equations together. يعني هقول negative 4y cancelled مع positive 4y. طب هنا عندي 3x و 8x هتكون equals 11x equals هنا طبعا كام؟ 11. طبعا divided by 11 to get the value of x. فهقول ان x هتكون equals 11 divided 11 يعني x equals 1. طب solving two equations means find the values of x and y.
مش x بس. طيب انا كده جبت x ب 1. You can replace بقى at x equals 1 in one of the two equations، يعني يا 1 يا 2. فسي ممكن نختار equation 2. يبقى هنا نقول مع بعض كده at x equals 1 in equation 2. يبقى انا هعمل replace لل x equals 1 في equation number 2. طب يبقى أنا هنا اقول مع بعض كده 2 و bracket 1 minus y equals 1. طب simplify more، يبقى 2 times 1 equals 2، يبقى 2 minus 1 equals أو 2 minus y equals 1. طيب يعني هنا نقول مع بعض كده إن ال y هتكون equals 2 minus 1، يعني y هتكون equals 2. ادي كده ال value of mean of y. فطبعا في الاخر هقول ايه the solution set هتكون equals the ordered pair اللي هم two numbers. طبعا دول كده لازم يكونوا in a set. يبقى هنا عندي هيكون 1 and 2. اوكي. طبعا يبقى ده كده كان problem بسيطة قوي على first lesson معانا في الكريكولم بتاعنا اللي هو solving two equations algebraically and graphically. طب طلبها graphically خلاص هعمل تيبل لأي two values وهرسم two straight lines للتو equations اللي عندي، ويكون طبعا عندي the intersection point. ساعتها هي مين؟ هي بتكون the solution set. تمام؟ عشان المنهج بتاعنا طبعا كبير فانا هحاول ان انا اعمل cover لكل الليسونز ده، ناخد فكره من كل lesson. طب بعد كده عندي بقى في lesson 2 بتكلم فيه مع بعض على solving بقى one equation of second degree in one variable. تمام. طب يعني هنا نقول مع بعض كده the solution set of the equation x power 2 minus 2x minus 4 equals 0. كنا خدنا السنة اللي فاتت ان انا we can solve this equation use factorization، بس السنة دي خدنا يعني method جديدة في الحل بتاعي ان انا if the expression cannot be factorized هيكون هعمل ايه او ايه الموقف ساعتها. ساعتها ان انا هبدا اشتغل على فورمولا كنا خدناها السنه دي اللي انا بسميها the general formula، بتعمل لي solve لاي quadratic equation cannot be factorized. ده بيكون الاوبشن الثاني اللي عندي. تمام. كان الفورمولا كانت ايه؟ كانت عباره عن rule اللي هي negative b positive or negative square root b squared minus 4ac كل ده divided by 2a. طب مين ال A وال B وال C دول؟ دول بيكونوا ال coefficients بتاعت الايكويشن بتاعتي. يعني ال A بيكون the coefficient of x power 2 وال B coefficient of x وال C ده بيكون the free term اللي بيكون موجود معي. طبعا هنا عندي في الشكل اللي معايا ده كده بيكون هنا عندي طبعا ال A بتكون equals 1 وال B هتكون equals negative 2. خلي بالنا لما اجي اكتب ال A وال B وال C بكتبها بالساين بتاعتها. يعني مثلا هنا عندي x power 2 فده معناه ان ال A هنا عندي بتكون equals 1. طيب لما اقول B فاقول equals negative 2، بختار النمبر بالساين بتاعته. يبقى هنا عندي هيكون equals negative 2، وكمان ال C هتكون equals هنا negative A negative 4. طيب يبقى جاست انا هعمل apply للرول اللي موجوده معايا ال A وال B وال C بنفس الطريقه بتاعتي كده. x يبقى نيجاتيف b، يبقى هنا عندي نيجاتيف 2 positive or negative square root p power 2. ال b اصلا already بنيجاتيف 2، يبقى هنا عندي bracket نيجاتيف 2 power 2 minus 4 ac. ال a equals 1 وال c هنا عندي equals negative a negative 4. كل ده divided by 2a. طيب يعني more simplify اكتر من كده. طبعا هنا عندي negative times negative it will be positive sign فهتكون equals 2. طيب positive or negative square root b squared يعني negative 2 power 2 هتكون equals 4. ده كده minus times 4 times 1 times negative 4 فكل ده هيكون plus كام؟ plus 16 plus 16 divided by 2 divided by 2 فهتكون equals. يبقى هنا عندي هتبقى 2 positive or negative root 4 plus 16 equals 20. طبعا هو
احيانا هيكون مديني يعني given كده هيساعدني ان روت 5 equals 2.24، فده معناه ان لازم الانسر اللي عندك تكون فيها روت 5. طبعا دي حاجة بتساعدني شوية ان انا بشوف اذا كنت انا ماشي صح ولا في مشكلة. يبقى هنا عندي يكون 2 positive or negative square root ل 20 divided by 2. طيب يبقى هنا عندي هتبقى 2 positive or negative. طبعا لما اعمل expand للاكسبريشن ده هيكون هنا عندي 2 root 5 divided by 2. تمام. ممكن اخد ال 2 common factor من النيوميريتور هنا عندي، فيتبقى لي هنا 1 positive or negative root 5 divided by 2. طبعا then you can cancel بقى ال common factor ده مع ال 2 اللي موجود في ال denominator، يبقى عندي في الاخر تبقى 1 positive or negative root كام؟ root 5. يبقى انا عندي 2 solutions. طبعا هستخدم الروت 5 اللي هو مديها لي بكام هنا؟ ب 2.24. يعني مرة هعمل 1 plus 2.24 ومرة هعمل 1 minus 2.24. اوكي. طبعا اول واحدة هنا تكون equals 3.24 خلاص، والتانية تكون negative 1.24. في الاخر طبعا كده ممكن اقول له ايه the solution set of the equation هتكون 3.24 the first و negative 1.24 the second solution. في بعض الاحيان ممكن يطلب مني approximate the result to nearest tenths او to nearest hundredths، فاعتقد ان انا ممكن اتعامل بكل سهولة في الموضوع بتاع الابروكسيميشن ده. تمام. طيب بعد كده هننتقل لليسون 3 اللي هو بتكلم فيه مع بعض على solving two equations one of the first and the other of the second. احنا ماشيين بسيكونس كده حسب الكريكلم طبعا بتاعنا. خدنا example على solving two equations of first degree، وبعد كده خدنا دلوقتي في الاكزامبل اللي فات ده اللي هو solving first يعني second degree equation in one variable using the formula. دلوقتي بقى ناخد solving two equations ولكن هتكون واحدة first واحدة second degree. فلو عندي يعني example هي عشان يوضح لي القصة دي، فبقول كده مثلا مع بعض find the solution set of the equations y equals x minus 5 و x power 2 minus 2xy equals 16. نقول تاني y equals x minus 5 و x power 2 minus 2xy equals 16. طب حل ال two equations دول معناها ان انا نفس الفكرة we have to find the values of x and y. طب هنا عندي في الفيرست equation y equals x minus 5. طب وعندي في second equation اللي هو x power 2 minus 2xy equals 16. طب واضح جدا ان انا we can substitute for y اللي هي ايه x minus 5 يعني in the second equation. يبقى انا هشيل ال y اللي موجوده في السكند equation اللي عندي واحط مكانها x minus 5 وابدا اشتغل على هذا الاساس عشان احول الايكويشن كلها تكون in one variable. تمام. طب يبقى هنا عندي مع بعض اول حاجه طبعا x مفيش اي مشكله بالنسبه لي، هتكون x power 2 بعد كده minus 2x. اوكي تمام. just replace ال y ونعمل replacing لل y تبقى x minus 5. كل ده equals ايه؟ equals 16. طب we can بقى distribute النيجاتيف 2x كلها جوه البراكت اللي هو x minus 5 ونعمل كمان يعني يفضل ان احنا نعمل distribute كمان للنيجاتيف، لان انا بفضل ان دايما احنا عندنا مشكله في النيجاتيف ان انا بنسى النيجاتيف. لا فخلاص اعمل distribute للنيجاتيف وخلي الايكويشن كلها تكون positive، يعني خليها كلها addition. تمام. يعني هقول ان x power 2 minus 2x times x فتبقى minus 2x square. طب minus 2x times negative 5 فتبقى positive 10x. كل ده equals 16. طب simplify more أكتر من كده شوية. طب x power 2 minus 2x تبقى negative x power 2 بعد كده plus 10
x equals كام 16. هحرك بقى كل الترمز دي للسايد التاني with positive sign عشان اخلي الاكس بار 2 يكون positive دايما، عشان يعني يفضل انه يكون positive عشان في الفاكتورايزيشن بتكون بالنسبه لي اسهل شويه. فنقول مع بعض كده هتبقى x بار 2 minus 10x plus كام plus 16 equals 0. طيب بعد كده بقى factorize the expression in two brackets. يبقى هنا عندي كده equals 0، هنا عندي x وهنا عندي x. طب factor بقى 16 as a two numbers their product equals 16 والsum equals 10. فطبعا هنا هيكون مفيش غير 2 و 8، طبعا ده هيكون minus minus. فطبعا هنا عندي اول choice ان x minus 2 هتكون equals 0، فده معناه ان x هتكون equals 2، وخلي بالنا من الموضوع ده. second choice ان x minus 8 هتكون equals 0، فده it means ان x هتكون equals 8، وبرضه نخلي بالنا من الاكس اللي موجوده هنا. طيب انا جبت كام values للاكس؟ 2 values. then you have to find 2 values for y. زي ما الاكس ليها 2 values اكيد الواي هيكون ليها 2 values هما كمان. تمام؟ طب هنبقى replace فين بقى؟ فاكرين الايكويشن الاصليه اللي كانت عندي اللي هي y equals x minus 5؟ بس انا هشتغل على الايكويشن دي. انا هقول مع بعض كده في الكيس اللي هي فيها الاكس equals 2، يبقى هنا اقول 2 minus 5 equals negative كام؟ negative 3. وانا عندي في الكيس دي هتقول ان 8 minus 5 which is كام؟ which is 3. فطبعا هنا هفصل في الاخر مع بعض كده ان ده solution set. طبعا اختار الاكس مع الواي والاكس مع الواي في براكت تاني. فطبعا هنا اقول مع بعض 2 و negative 3 كوما، والبراكت التاني هتكون 8 مع 3. طبعا دي طبيعة الحل بتاعة التو equations one of first one of the second degree. في اليونت دي جزء مهم جدا اللي هو الابلكيشنز. بيجيب لي مثلا يقول two numbers مش عارف their sum بيكون equals مش عارف 5 والبرودكت بتاعهم بيكون equals 6 find the two numbers. او يقول ان two numbers ما نعرفش the ratio between them equals كذا تو كذا والبرودكت بتاعهم بيكون كذا. فهنحاول يعني ناخد كده example على التو equations دول وازاي بحل مع بعض التو equations، واحدة first وواحدة second degree، ولكن من خلال word problem. تمام كده؟ طيب يعني مثلا جايب لي هنا في problem مشهورة قوي في الاكزامز بتاعتنا. If the difference between the two numbers is 5. يبقى the difference between the two numbers is 5 and their product equals 36. Find the two numbers. يعني انا بتكلم مع بعض عن حدوته بسيطه قوي. بقول في ان في two numbers الديفرنس ما بينهم equals 5 والبرودكت بتاعهم equals 36. عايز two numbers دول. في بعض الطلبه بتحل السؤال ده منتال، بيبدا يسيرش كده for two numbers الماينس equals 5 والبرودكت equals 36. يبدا يشوف كده مع بعض كام في كام equal 36. يقول لك مثلا 3 times 12، بس هل 12 minus 3 equals 5؟ لا، يشوف two numbers تانيين. مثلا يقول لك 4 times 9، ما صح عشان 4 times 9 ب 36 والماينس equals 5. حلو. طب ده mentally ازاي بقى احل السؤال ده using solving equations؟ ازاي ابدا اعمل two equations according للداتا اللي موجوده معايا دي، وابدا ان انا اشتغل على التو equations دول. تمام. طبعا اول حاجه هقول ايه let the two numbers بيكونوا x y. يبقى كده اول حاجه let ان النمبرز بتوعي are x y. تمام كده. هو the difference between them is 5. طب هو انا احدد مين اللي بيجي ومين سمولر؟ لا ما حددش. فطبعا انا اللي انا هبدا احدد يعني ممكن انا اقول ايه ان x minus y equals كام؟ equals 5. ودي كده first ايه؟ first equation.
طب what about second equation او ايه الجيفن التاني اللي اداهولي من خلاله انا هقدر اوصل لايكويشن نمبر 2؟ هو قال their product it means x times y صح؟ هنا نقول مع بعض كده x times y equals 36 وممكن نسميه equation ايه؟ equation number 2. طب لوجيك كده مش هنا عندي x minus y equals 5 تمام؟ هنا بقى هعمل ايه؟ هنا هودي ال y to the other side with positive عشان اوصل لحاجه مهمه جدا ان الاكس بتاعتي هيكون هنا equals ايه؟ y plus 5. يبقى دي كده اول حاجه معايا ان هنا عندي ان الاكس هتكون equals y plus 5. طب ده معناه ايه؟ معناه we can replace x in the second equation for y plus 5. يبقى نشيل x احط مكانها y plus 5 تمام؟ طب يبقى انا اشيل x دي احط مكانها y plus 5 والواي دي احط مكانها ايه او اسيبها زي ما هي y equals هنا كام؟ equals 36. طيب هنا بقى we can distribute هعمل y times y y times 5 يبقى هنا عندي y power 2 plus 5y equals 36. طب to factorize the expression لازم يكون equals 0 فانا هحرك ال 36 من هنا للسايد التاني with negative sign فعشان اوصل لي ان x ان y power 2 plus 5y minus 36 هتكون equals 0. بعد كده هبدا ان انا اعمل factorize للتو الاكسبريشن اللي عندي two brackets. فطبعا هنا هقول مع بعض كده two components كده هيكون هنا عندي y وهنا y. We want to number the product equal 36 وال difference equals 5 زي ما قلنا. فطبعا هنا عندي هيكونوا 4 و 9. طبعا البيجر take the sign of the middle. طبعا ال 9 هنا هيكون positive sign according للميدل بتاعي وهنا هيكون عندي ايه negative sign. طب هنا عندي two choices. the first one ان y minus 4 هتكون equal 0 يعني ال y هتكون equal 4 ده كده اول choice. choice التاني ان y plus 9 هتكون equal 0 فده كده معناه ان y equals negative 9. طبعا في الحاله دي هجيب النمبر الواي الاكس الكورسبوندنج للواي اللي هنا. فهنا طبعا قال مع بعض ان الاكس ايكوال واي بلس 5 فريبليسنج ان هنا عندي الواي ايكوالز 4 ففي الحاله دي هقول مع بعض ان الاكس هنا هيكون طبعا replacing ان الواي equals 4 يبقى هنا 4 plus 5 ب 9. وهنا الحالة التانية هقول ان الاكس هنا هيكون عندي النيجاتيف 9 plus 5 هتكون equals negative 4. يبقى انا عندي two choices للإجابة بتاعتي. يا اما two numbers بتوعي يكونوا 4 و 9 يا اما two numbers بتوعي يكونوا negative 4 و negative 9. يبقى نقول مع بعض كده numbers هيكونوا 4 and 9 or أقول negative 4 and negative 9. طب مستر أنا لازم أكتب التو answers؟ طبعا لازم طبعا يا جماعة أكتب التو answers عندي في السؤال لو جاي لي حاجة زي كده بكرة في الإكزام. طيب عندي بعد كده سؤال تاني مهم كنا خدناه اللي هو بقى نخش بعد كده بقى على يونت 2 اللي بتكلم فيها على الدومين والكومن دومين وامتى ان 1 equals ان 2 والاوبريشنز اللي موجوده في يونت 2. طبعا يعني لما اجي اشرح مع بعض دومين كنا بنقول مع بعض الدومين ده هو ايه؟ هو ال possible values of x which make the fraction defined اللي بتخلي الفراكشن ده defined يعني ليه value يعني ممكن يكون بزيرو يكون positive يكون negative بس anyway لازم يكون ليه value. طب بحل زي السؤال زي ده طبعا اول حاجة كنت to find the domain of the algebraic fraction اول حاجة take the denominator بخليه equals 0
وبعد كده بعمل فاكتورايز للاكسبريشن اللي موجود عندي في الدينومينيتور ده، ومن خلال الفاكتورايزيشن ده ببدأ احدد الفاليوز اللي بتخلي الفراكشن ده undefined ومنها بعمل لها exception من السيت of real numbers. تمام. خلي بالنا من حاجه مهمه جدا، ان يونت 2 معتمده بشكل كبير قوي على الفاكتورايزيشن بكل الكيسز اللي احنا كنا خدناها قبل كده. فطبعا لازم اكون انا يعني بروفيشنال في الفاكتورايزيشن، وازاي بحدد نوع الفاكتورايزيشن من خلال الاكسبريشن اللي موجود معايا. في عندي برضو حاجات مهمة جدا في اليونت دي، مثلا لما نتكلم مثلا مع بعض proof that ان two expressions بيكونوا equal، فطبعا هبدأ ان انا اشتغل factorize لكل expression لوحده، وبعد كده هبدأ ان انا find the domain، وفي الاخر خالص هبدأ نعمل simplify الاكسبريشن لو كانوا في الاخر خالص زي بعض بالظبط، يعني in the simplest form نفس الشكل بنفس كل حاجة، فهقول ساعتها ايه ان n1 هيكون equals n ايه n2. فمثلا مع بعض كده بيقول if n1x equals x power 2 over x power 3 minus x squared، و n2x equals x cubed plus x squared plus x over x power 4 minus a minus x. طب اول حاجة هنا هعمل ايه؟ هقول كده n1x هتبقى equals، طبعا هنا اقول ايه x power 2، وتحت هنا يكون عندي في x power 2 طبعا common factor، وتبقى لي هنا ايه ان x minus a minus 1. تمام. طب find the domain في الحالة دي، طبعا هنا عندي هيكون الدومين هيكون r except مين set of zeros of the denominator. طبعا هنا عندي ده هيكون بزيرو، هيكون اوريدي كده خلاص، وانا عندي x minus 1 هيكون equals 0، فده معناه ان الاكس هيكون equals ايه equals 1. يبقى دي كده اول حاجه انا جبتها. طيب نخش على مين؟ على n2x نفس الكلام factorize طبعا يا جماعه زي expression. هنا طبعا واضح جدا ان في common factor، لان في x موجوده هنا وهنا وفي الثيرد ترم كمان، فهقول كده مع بعض ان x is a common factor. يبقى هنا ايه ان x power 2 plus x plus كام plus 1. وتحت هنا عندي برضه نفس الكلام ان x هيكون common factor، فلما اخد من هنا x common factor هيطلع لي x power 3 minus a minus 1. طيب الاكسبريشن ده ممكن يتعمل له factorization تاني اللي هو x power 3 minus 1 ده. ليه؟ لان هو difference between two cubes. تمام كده؟ فاقول كده equal، طبعا rename، هنسيب طبعا الاكسبريشن اللي موجود فوق زي ما هو اللي x كده، هيكون هنا عندي x power 2 plus x plus كام plus 1، وهنا عندي هيكون طبعا x و x minus 1، والسكند براكت هيكون x power 2 plus x plus a plus 1. طيب بعد كده نجيب الدومين الاول قبل ما simplify. تمام. طبعا دومين اللي في الحالة دي هيكون نفس الكلام، هيكون r except مين set of zeros of the denominator. هنا عندي طبعا ده بيكون 0، فاكتب هنا خلاص كده 0، وهنا ده هيعمل سويتش للساين دي، فبدل ما هي نيجاتيف 1 انا هحاول اخليها بوزيتيف ايه بوزيتيف 1. ملاحظين حاجه ان الدومين زي الدومين، بعد كده اول كونديشن كده ساتيسفايد كده معايا، يبقى الكونديشن التاني اللي هعمل سمبليفاي ل n1x و n2x لو نفس السمبليفيكيشن في الاخر خالص، فاقول ساعتها ان n1 equals n2. طيب طبعا هنقول مع بعض كده cancel x power 2 مع x power 2، فانا عندي اقول ان n1x هيكون equals 1 فوق و x minus 1 تحت. هنا عندي نفس الكلام x cancelled مع x و x power 2 plus x البراكت ده مع كل البراكت ده، فده هيوصلني الى ايه ان n2x عندي هيكون nothing فوق، فده معناه هنا في عندي 1 وهنا عندي ايه x minus 1. يبقى انا اقول له ايه since ان n1x او therefore sorry ان n1x هيكون equals n2x. ليه؟ الدومين equal الدومين والsimplify equal simplify
التو fractions مع بعض. طيب في بقى عكس الكلام ده اللي هو ايه، اللي هما مش هيكونوا اصلا equal، ولكن يقول find the common domain in which the two fractions are equal. ده برضه من ضمن الاسئله المهمه جدا عندي، اللي بيكون عندي جايب لي يعني two fractions. طبيعي لما اجي اعمل لهم factorize واجي اعمل لهم simplify وكده هيكونوا they are not equal، ولكن هيكونوا equal في حاجه اسمها common domain. ايه الcommon domain ده؟ انا بجيب دومين الفيرست expression، دومين السكند expression، بعد كده بخليهم ايه composite مع بعض، يبقى هجيب كده common domain ليهم كلهم. هيبان ده في من خلال السؤال اللي جاي ده كده معايا. بقول كده مع بعض find the common domain of f1 و f2 to be equal such that. هنا جايب f1x equal x per 2 plus 3x plus 2 over x squared minus 4 والسكند one x squared minus 1 over x per 2 minus 3x plus 2. نفس الكلام هبدأ يعني كده اشتغل f1x لوحده f2x لوحده. يبقى f1x طبعا كده معايا اول حاجة هيكون factorize طبعا the numerator and the denominator. طيب يبقى انا عندي كده two expressions. اول واحد x و x we want to find two numbers the product equals 2. طبعا مفيش غير 2 و 1 وهنا positive وهنا positive. طيب هنا x power 2 minus 4 يبقى نفس الكلام، يبقى انا عندي x و x و 2 و 2 وده positive و negative. طيب نكمل هنا، ابدأ في f2x. هنا نفس الكلام factorize ده numerator عشان يكون x و x وهنا 1 وهنا 1 وهنا minus وهنا ايه plus. والسكند expression ده كده يبقى هنا x وهنا x وال2 دي كده ايه equals 2 1. واللاست تايم positive يبقى 2 signs زي بعض وزي مين؟ زي الميدل، يبقى نيجاتيف وايه ونيجاتيف. طيب اجيب هنا بقى دومين of f1x هتكون equals r except negative 2 و 2. طب اجيب بقى كده دومين of f1x هيكون r except وبعكس الساين بتاعت الاتنين دول تبقى 1 وكام؟ 1 و 2. واضح جدا ان في common، بس انا مش هاخد الكومن يا جماعه. كلمه common دومين بيحصل برضه confused لبعضنا ان كلمه الكومن وفاجئ ان في ناس واخده 2 زي 2. لا، الكومن معناه ان انا بعمل يعني combine للتو domains مع بعض. يعني هنا نقول مع بعض كده ان كلمة common domain هتبقى ايه؟ هتبقى r except طبعا بختار النمبرز دي كلها بس ايه without repeating. يعني هنا اقول مع بعض كده negative 2 و 2 و 1 وخلاص 2 خدتها قبل كده فكده ايه done، مفيش اي مشكله بالنسبه لي. يبقى ده كده الكومن دومين اللي في من خلاله بيكون عندي التو fractions دول بيكونوا ايه؟ بيكونوا equal. تمام. طيب بعد كده عندنا جزء تاني الاوبريشنز بقى، نبدا نشتغل مع بعض كده على الاوبريشنز اللي موجوده معانا في يونت 2 سواء البلس ماينس مالتيبلاي اند ديفايد. فطبعا انا هنا عندي كبروبلم مهم قوي سؤال في السبتراكشن. تمام، سؤال في السبتراكشن بتاعي. فاقول كده مثلا مع بعض simplify the following function n where nx equal 3x over x squared minus 2x. بعد كده في minus fraction تاني 12 over x power 2 minus 4. طبعا في حاجة زي كده ببدأ ان انا simplify لكل fraction لوحده. طبعا الكلام ده بعد ما اعمل factorize up and down for the expressions. الحاجة التانية ان انا بعمل common denominator. طبعا لو ده هيكون في عندي امكانية لده، لو التو fractions بيكونوا different فانا لازم اوصل للcommon ايه denominator. طيب اول حاجة طبعا هنا مع بعض هبدأ كده اقول ان nx هتكون equals 3x
x هنا، وانا عندي تحت هيكون في x common factor هنا كام؟ x minus a minus 2. تمام؟ بعد كده هعمل minus 12 هنا فوق، وتحت كده هيكون ايه؟ هيكون x minus 2 و x plus 2. اوكي كده؟ طيب ادي كده حاجه. الحاجه التانيه هبدا ان انا بقى اعمل simplify للاكسبريشنز دي. ان انا هنا هعمل ايه؟ اول حاجه you can cancel x مع x، هشيل x مع x. طيب قبل بس ما اشيل x مع x we have to find the domain الاول. يبقى الدومين هيكون هنا طبعا، هنا عندي تبقى r except هنا الاكس لوحدها، فدي it means 0. x minus 2 هتكون equals 2. x minus 2 ب 2 خدتها قبل كده خلاص. x plus 2 هتكون هنا كام؟ هتكون هنا ب نيجاتيف ايه؟ نيجاتيف 2. طيب بعد simplify هتكون كالآتي، هشيل طبعا x مع x، فيكون هنا عندي 3 في النيوميريتور، وهنا عندي ايه؟ x minus 2 minus هنا هقول 12 x minus 2 و x plus كام؟ plus 2. طيب واضح جدا طبعا ان انا هنا عندي في الاكسبريشن الاولاني في x minus 2 والتاني في x minus 2 x plus 2. طيب فطبعا علشان يكون في بالانس او يكون في common denominator هبدا ان انا اعمل ايه؟ هنا يكون x plus 2 multiply في الاكسبريشن التاني، يعني up الاولاني سوري up and down. يبقى هعمل x plus 2 multiply في الاكسبريشن الاولاني ده كده up and down. طب عشان تكون كالآتي بقى، وهنا ببدأ أعمل distribute لدي، فتكون 3x plus 6 وتحت هيكون في x minus 2 في bracket و x plus 2 في bracket تاني. بكده هعمل minus 12 وهنا عندي x minus 2 و x plus 2. فهنا تكون equals x minus 2 و x plus 2. تمام؟ و combine بقى مين؟ the enumerators مع بعض، اللي هو هنا هيكون عندي 3x plus 6 minus كام؟ minus 12. فطبعا هنا عندي هيكون 3x minus كام؟ 6 وهنا عندي x minus 2 و x plus 2. تمام؟ طيب يبقى هنا عندي هيكون في 3 وبعد كده open brackets، هعمل simplify x أو common factor minus كام هنا؟ minus 2 وهنا عندي x minus 2 و x plus كام؟ plus 2. طيب بعد كده بقى cancel x minus 2 مع x minus 2، فهوصل في الآخر خالص إلى إن simplification بتاعي هيكون 3 in the numerator وتحت هيكون x plus 2. اوكي، ده طبعا من ضمن البروبلمز المهمه جدا اللي عندي، اللي هي في السبتراكشن اوبريشن ل two expressions. طبعا في ستيبس محفوظه يا جماعه ان انا بشتغل على اساسها. ان انا اول حاجه ببدا ان انا اجيب او اعمل فاكتورايز للاكسبريشنز كلها طبعا if possible طبعا. ستيب نمبر 2 find the common domain او الدومين للاكسبريشن كله. ستيب بقى نمبر 3 والاخر حاجه ان انا ببدا ان انا اعمل simplify اللي هو cancel ال common factors و combine the two expressions مع بعض. طيب لو خدنا بقى نفس الكلام ولكن في المالتيبليكيشن اوبريشن، يعني لو عندي two expression multiplied ازاي اعمل simplify للاكسبريشن بالشكل ده كده. فعندي مثلا مع بعض كده بيقول ايه find n in the simplest form where nx equal 3x power 2 plus 6x over x squared minus 4 multiply by x minus 2 in the numerator وعندي 2x plus 6 in the denominator. برضه showing the domain. هو انا اصلا لازم اجيب الدومين، يعني قبل ما اعمل simplify في الاخر خالص you have to find the domain. اوكي طيب اول حاجه طبعا هبدا اكتب nx هنا عندي هتكون equals 3x power 2 plus 6x. اول حاجه take هنا واضح طبعا ان في 3x common factor in both terms، يبقى هنا عندي 3
x كده. طيب في الفيرست تيرم هنا عندي هيكون ايه؟ هيكون في x in the first term. بعد كده هعمل plus 6 divided 3 هتكون equals 2، والاكس طبعا كده ايه كانسلد كده خلاص، مفيش اكس هنا موجودة معايا. وعندي في الدينومينيتور هبدأ اعمل بقى فاكتورايزيشن للبراكتس كده اللي هو x minus 2 و x plus 2. اوكي طيب multiply by هنا طبعا هيكون x minus 2، وهنا عندي طبعا 2x plus 6. في عندي common factor اللي هو بيكون 2، يبقى 2 كده as a common factor. وهنا عندي يكون x plus هنا ايه plus 3 x plus 3. تمام. طب قبل simplify we have to find the domain. يبقى domain of the expression هيكون equals r except 2 2 و negative 2 و negative كام؟ negative 3. تمام كده؟ طيب بعد كده you have to بقى ايه to cancel بقى the common factor، يعني x plus 2 مع x plus 2 x minus 2 مع x minus 2. طيب في تاني؟ خلاص كده خلاص مفيش أي حاجة تاني. طبعا مش هينفع يا جماعة أكنسل x مع x أو 3 مع 3، يعني لا، يعني كده that's enough كده خلاص كده. يبقى no factors can be simplified. طبعا هنا عندي خلاص كده مبقاش في اي حاجه فوق ما عدا 3x، يبقى هنا عندي 3x في النيوميريتور، وعندي تحت هنا يكون 2 وبراكت x plus a plus 3. ده كده السمبليفاي بتاع مين؟ بتاع التو اكسبريشنز الموجودين معايا. طب في سؤال برضو على الديفيجن بقى كمان الخاص بال الديفيجن اللي هو اخر اوبريشن موجوده معايا، اللي هو divide of the two algebraic fractions. فطبعا احنا خدنا بلس واخدنا ماينس وخدنا multiply. فطبعا لسه هنا عندي سؤال اخير هنا في if x equals x power 2 minus 49 over x power 3 minus 8 divided by x plus 7 over x minus 2. اوكي طب x power 2 minus 49 over x power 3 minus 8 divided by x plus 7 in the numerator، وعندي تحت x minus 2. نركز في حاجة مهمة جدا لما اجي اعمل simplify للديفايد، عشان في بس تريك بسيط قوي مختلف عن باقي اللي فاتح اللي احنا كنا خدناه. طيب اول حاجة ان انا هبدأ اعمل ايه؟ هبدأ كده اعمل ان fx هتكون طبعا لما اجي اعمل divide x power 2 minus 49 x power 3 minus 8. تمام. هحول دي من divide اخليها multiply x minus 2 x plus 7. تمام. بعد كده factorize بقى the numerator اللي هو يكون as a two brackets كده معايا. ده بيكون difference of two squares. خلاص احنا من كتر الحل المفروض نكون حفظنا خلاص. هتبقى هنا عندي 7 و 7 minus و plus، وهنا عندي x power 3 minus 8 فهتكون x minus 2، وهنا عندي x power 2 plus 2x plus 4 times هنا عندي يكون x minus 2 in the numerator و x plus 7 in the denominator. طبعا اجيب دومين بتاعي هنا، ده بقى المختلف شويه عن اللي فات. لما اجي معاه اجيب الدومين هجيب الدومين للدينومينيتور بتاع اول اكسبريشن اللي هو هعمل سويتش ده هيكون equals 2، واجيب up and down للسكند fraction فهتكون 2 اوريدي خلاص خدناها قبل كده، واجيب مين؟ واجيب نيجاتيف كام؟ 7. اخر بقى حاجه ان انا اكنسل بقى الفاكتورز كده معايا اللي هي تبقى x plus 7 مع x plus 7 x minus 2 مع x minus 2. اعتقد كده مفيش اي فاكتورز تانية can be cancelled مع بعض، فتبقى لي هنا ان x minus a 7 over x power 2 plus 2x plus a plus 4. ده كده the simplest form الاكسبريشن بتاعي. بقى كده بيقول find x equals 1، فهنشيل بس x تحط مكانها 1، يعني 1 minus 7 over 1 plus 2 plus 4. طبعا simplify بدون اي مشكله. اوكي طيب
بالسؤال ده كده ان احنا هنكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة. طبعا ان شاء الله بيست اوف لك لحضراتكم، وان شاء الله بكره في الامتحان نكون ريلاكس، نحاول نقرا السؤال مرة واثنين وثلاثة، لو في سؤال مش عارفين نحله يعني سكيب شوية وبعد كده نرجع له تاني بدون اي مشكلة ان شاء الله. دي كده كانت اخر حاجة موجودة في حلقتنا النهاردة. Thank you for watching this episode. Best of luck. Thank you and see you soon ان شاء الله next year.